شفتونا وجيتوا مرحبا بكم. هذه مفاجاة ديال الوكالة ديال الافتتاح، قرعه مجانية اللي جات فيه غيمشي عمره ديال شوال على نفقتنا، على نفقتي زعما. هو النفقة هي ديال الله، كلشي ديال الله. حنا هادشي نويناه غادي نديروه، حنا غادي نديرو تحية كاع الناس اللي ساهموا في هذا المحل. الحمد لله هذا هو الفرع الرابع اللي عندنا هنا ان شاء الله الرحمن الرحيم، لاننا استطعنا ان باش نحلوا بواحد المجهودات كبيرة، لاننا حبينا هذه المهنة ديال خدمة ضيوف الحاج والمعتمر وخدمه ضيوف الرحمن شرف لنا. قررنا اننا نفتتحوا هذا الفرع هنا في بلديه الدروه بعد واحد المجهود جبار، واحد التفكير، واحد الخطة استراتيجية مشات على واحد النطاق واسع، لاننا كما كنقولوا في السياحة غادا وكتطور في البلاد. ماشي كاينه العمرة والحج، كاينه la billetterie، كاينين les voyages organisés، كاين الحج، كاين العمرة، كاين التذاكر، كاين الطائرة، بما يخص جميع toutes les destinations. اي بلاد الانسان بغى يقطع شي تذكره ديال الطائرة راه مرحبا به في الواحه الزرقاء. وبلديه الدروه افتخرت بها بزاف، جيت سكنت فيها ودرت فيها المشروع ديالي والحمد لله. كنتمنى من جميع الشركات والخطوط، لا بالنسبة للخطوط المغربية، لا القطرية، لا السعودية، لا المصرية، لا التركية، كلهم يحدوا لنا واحد الاسعار اللي ولينا كنشوفوا دابا في رمضان راه الاسعار مرتفعة لواحد الدرجة بالنسبة للتذاكر. كنتمناو يديروا شي باش حتى حنا نشجعوا المعتمر. دابا ملي كيجي المعتمر كيبغي يتسجل في العمرة كتقول لي راه السعر ديال التذكرة طالع لواحد الثمن، كيقول لك راه بزاف وهذه، وحنا كنا كنمشيو بواحد الثمن اللي شوية ولا دابا مضوبل من بعد ديال الجائحة ديال كورونا الاسعار ارتفعت لواحد الدرجة ما تصورش. حنا راه كنرضيوهم، كنقولوا لهم راه نتوما تضريتوا حتى حنا تضرينا، حنا وقفنا سنتين تقريبا وما يزيد. الحمد لله الامور هي بدات كترجع بشوية بشوية، وكنتمناو منهم يحدوا لنا واحد السعر باش ملي يجي عندنا الزبون ديالنا حتى حنا نقنعوه ونقولوا له voilà راه حنا الثمن راه حنا تندافعوا على المعتمر، ماشي عندي انا المعتمر صافي نبيع عليه ونربح معاه ونسد صافي الله يعاون، لا ضروري خصني انا ندافع عليه. علاش غندافع عليه؟ حيت الا جا ولقى السعر مرتفع راه غادي يمشي في حاله. هذاك اللي عنده الفلوس راه الدنيا هانيه، اللي عنده الفلوس راه ما عنده كسر غادي يجبد غير. اما حنا بغينا عمره ديال الدراويش، انا غنسمي عمره الدراويش، الناس الدراوش. وهذه اللي كيجي عندك كتلقى امراة كبيرة جامعه الفلوس، كتلقى شحال من عام وهي كتجمع هذوك الفلوس باش توصل لواحد المبلغ اللي بان باش تادي ذاك الفرض ديال العمرة في رمضان. وكنطلب من الله عز وجل هما هذا الكلام يوصل لهم، وكنطلب من الله غادي يوصل، غيوصل غيوصل، سواء اليوم سواء غدا، سواء من عندي سواء من عند اي واحد. حنا الا بغينا نخدموا نخليو السياحة، الا بغينا نخدموا المعتمر والحاج خصنا نحدوا ليه واحد السعر اللي زوين اللي يشجعنا ويشجعو، ماشي الهدف ديالنا نربحوا. دابا الانسان كتجي كتقول ليه الحج راه دايرة الثمن، كيقول لك بزاف راه كنا كنمشيو كنسمعوا، اييه حقا كان هذا الشيء، ولكن دابا الناس كتجي كتسمع الثمن كتهرب، اللي سمع الثمن بزاف كيمشي مسكين. وكنطلبوا من الله يعاوننا ويساعدنا، وحنا راه في الخدمة على مدار الساعة الى ان يرث الله الارض ومن عليها. شكرا. كاين واحد ال message اللي خصو يوصل للمسؤولين بالنسبة لا خدمة الحاج والمعتمر، لا في الفنادق، لا في الاسعار ديال الطيران. هادشي بالنسبة للعمرة، يعني خصهم يديروا واحد البادرة قوية ويراعيو لهاد الناس الدراوش اللي باغيين يعتمروا وباغيين يقوموا باللازم، لانه فرض الانسان اي واحد كيحب يمشي للديار المقدسة ويؤدي ديك الفريضة، تكون عنده الصحة ويكون بخير ويمشي مزيان ويجي مزيان. كاين اللي مسكين كيتسلف وكيتكلف باش يدير الحج، راه لا اله الا الله، ما نتسلف ما نتكلف. قال لك الحج لمن استطاع اليه سبيلا، يعني كما كنا كنسمعوا زمان كان كيدوز الاشهار في التلفازه، الخطوط الملكية المغربية تقدم لكم الحج وهذه وباسعار وبسعر، كنا كنسمعوا 12000 13000 14 15 16، وصل حتى ل 2 المليون واحد الوقت. الحج مع الدولة كانوا قلال وكالة الاسفار وكان داك الشيء قليل، هادشي كنقول كنا حنا صغار. علاش ما يرجعوش هذيك الاسعار؟ واخا في كاين راه الدولة راه تساهم، حتى الدولة تساهم واحد شوية، راه اجر كاع الناس تبقى تدعي، نساهم ندعي مع هاد الناس. اي واحد مشى لذاك المقام وتفكر يا ربي داك السيد اللي مشيت تسجلت عنده في المقاطعة ولا تسجلت عنده في الوكالة غيهز يدو يبقى يدعي معاك، ماشي فين ما يتفكر شي واحد ما مزيان وفلان ومغلي علينا ودار لينا الله يعطيه ولا. علاش؟ انا كنطلب من الله عز وجل هذوك الناس يراعيو لهاد الناس دراوش، حنا دراوش، راه الله يحشرنا مع الفقراء. راه خدمة الحاج والمعتمر راه ما يعرف بها.